قصة الكأس المملوءة بالماء. يحكى أن أستاذا بدأ محاضرته برفع كأس مملوءة بالماء، وسأل طلابه: كم تزن هذه الكأس؟ تعددت الإجابات، ثم سأل: ماذا يحدث إذا رفعتها لبضع دقائق؟ أجاب الطلاب: لا شيء. ثم سأل: وماذا إذا رفعتها لمدة ساعة؟ قال أحد الطلاب: سوف تؤلم ذراعك. أجاب الأستاذ: وماذا إذا رفعتها طول اليوم؟ قال آخر: قد تصاب بشلل. أجاب الأستاذ: بالضبط، ولكن هل تغير وزن الكأس؟ أجاب الطلاب: لا. قال الأستاذ: إذن ما الذي يسبب الألم؟ أجاب أحد الطلاب: بسبب طول المدة. قال الأستاذ: بالضبط، هكذا هي مشاكل الحياة. إذا فكرت فيها لفترة قصيرة فلا بأس، ولكن إذا حملتها لفترة طويلة ستؤلمك، لذا ضعها جانبا بين الحين والآخر. العبرة هي: لا تحمل هموم الحياة طويلا فإنها ستؤلمك، ضعها جانبا لتستطيع الاستمرار.